التوسل قائم قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه حقيقة لا بد من طرحها. التوسل إلى الله سبحانه وتعالى كان قائما وموجودا قبل وجود المصطفى في الكون، وهذا مؤيد بأدلة كثيرة في كتب التفاسير، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يتوسلون به قبل وجوده في هذا الكون. فقد ذكرت كتب التفاسير أن اليهود كانوا يتقاتلون مع العرب، اليهود مع غطفان، ففي موقف من المواقف انهزمت اليهود، خسروا، فجاءهم أحبارهم ورهبانهم وعلماؤهم وقالوا لهم سنعلمكم دعاء أخذناه عن أنبيائنا وعن أئمتنا، وهو أن تتوسلوا بنبي آخر الزمان. صلى الله هذا قبل وجوده، صلى الله عليه قبل بروزه إلى الكون. نعم. فكان اليهود يقولون اللهم إنا نتوسل إليك بالنبي الأمي الذي سيبعث في آخر الزمان. يتوسلون إلى الله سبحانه وتعالى بمحمد صلى الله عليه وسلم قبل بروزه إلى الكون، فكان يحصل لهم النصر. وهذا الكلام الذي أقوله لكم هو ليس من تفسيري وليس من رأيي، وإنما هو كلام ابن عباس الذي قال عنه المصطفى صلى الله عليه وسلم: ابن عباس حبر الأمة وترجمان القرآن، اللهم علمه الكتاب. فابن عباس يقول هذه القصة وينقلها القرطبي والطبري وابن كثير والشوكاني والبغوي، كل هؤلاء الأئمة رضي الله عنهم ينقلون هذه القصة الواقعة، وهو توسل اليهود بالنبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يبرز إلى الكون. هذا نموذج من النماذج المهمة. ثم بعد ذلك لما كان موجودا على وجه الأرض وولد، فإنه لما كان موجودا على وجه الأرض صلى الله عليه وسلم وولد أيضا توسل به من توسل. وهناك قصة عظيمة مشهورة وهي التي يستدل بها أكثر العلماء على جواز التوسل برسول الله صلى الله عليه وسلم. والمهم هنا هو التوسل إلى الله برسول الله بتعليم من رسول الله. يعني شوف كيف أنت بتتوسل بالنبي والنبي بيعلمك كيف تتوسل به. ليس الصحابة يعلم بعضهم بعضا، وإنما النبي يعلمهم كيف يتوسلون به عليه الصلاة. فهل هناك دليل أعظم من هذا؟ جاء رجل ضرير إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، ادعو الله أن يكشف عني، أن يرد علي بصري. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له: اذهب إلى الميضأة، يعني إلى أماكن الوضوء، فتوضأ وصلي ركعتين، ثم قل: اللهم إني أسألك بنبيك محمد، يا محمد يا نبي الرحمة، إني أتوجه بك إلى الله في حاجتي لتقضى، اللهم شفعه فيها ورد علي بصري، وشفعه فيها وشفعني في نفسي. طبعا أنا أروي الحديث بالمعنى، وإلا له ألفاظ متعددة كثيرة. فهذا تعليم من سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم لهذا الرجل كيف يتوسل به وكيف يدعو إلى الله. فقال: اللهم إني أسألك بنبيك محمد، يا محمد يا نبي الرحمة. هنا يمكن أن يقول قائل إن هذا في حياته، وهذه قد تكلمنا عنها من قبل، بأنه في حياته في موته لا فرق عندنا في هذا الموضوع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات لا زال جاهه ولا زال مقامه ولا زالت تزال رتبته، لم ينقص شيء من مقامه ولم ينقص شيء من رتبته، رتبته هي ومقامه هو. فما صح التوسل به في حياته صح التوسل به بعد مماته.